البنات، انا اليوم غنبارطاجي معكم السر ديال اللون ديال الحنة ديالي، وهذه اللي تبعات هاد الطريقة، اللي تبعات الطريقة ديالها راه كتكون الحنة ما شاء الله اللون غزال وكتجي تنضار بزاف كما كتقولوا نتوما. حنا كنقولوا طلعات ليها الحنة زعما كحلة كتكحل، وفي نفس الوقت كتجلس اطول مده. دابا انا كندير اتاي كما بغا يكون نوع، بحال تقولي جوج معالق كبار، شوية د الابزار، هذا شو يقولوا ليه قنورفل، هذه سنيبله ولا كتبدليها بميسو، هذا السكر، هذا السكر وهادو حنا عندهم الله اعلم. المهم حنايا كيقولوا بينهم هذا باش يولي مالح زعما عليه الملحة، شي واحد كتقول لي مملح، وهذا باش يعود حلو في العين الزين. هذا السواك ديال الفم، ها نتوما بعض المرات كندير حتى داك النجيمات، ما عرفتش كيقولوا واش الكركادري ولا اش كيقولوا ليها. المهم هذاك بعض المرات كندير حتى نص ديال الباربه، المهم اي حاجة عندها لون احمر، ولكن غالبيا هادشي اللي كندير. وعندي الحامض جوج كاملين، هادو راه غير شرملت بهم وبقاو عندي خاويين هكا قلت نلوحهم. هادو دابا غنوريكم كي غندير لهم دابا ونرجع معكم. الباكيه انا كندير هادي وكنخلطها، اما كنخلطها مع تاع البلاد، اما كندير هادي نتوما اغلبية غتاخذوا غير هادي. هذا احسن حاجة تخلطوا بها الحنة البنات هي l'essence. هذا ماشي l'essence دوليو، حيت ما كانش في البلاد موجود l'essence. هنا في كازا ما كيعطوش l'essence، يعني ما غاديش يلقاه. المهم دبرت على الدوليو صافي. يلا انا نوريكم الطريقة من بعد ما نطبخ هادو كلهم. هادو دابا هادشي كلشي هاد العناصر نقطع هادو طرف طرف ونجمع مع هادو كلشي وندير الا هذا هو الدوليو في اخر لحظة. يلا البنات راني نسيت الثومه، يعني دابا كنحكها فوق هنا. هانتوما البنات ما درت الثومه خليتها راه كتطبخ. غير البنات ديما ماشي غير كيف ديروا. انا دابا حيت زربانه غنطفيه شوية بما بارد، ولكن نتوما يعني عندكم الوقت، حيت انا غنحني المراة مع الجوج، يعني خصها الحنة نديرها نخمرها، حيت ضروري ديك الخميره. دابا ملي غنطبخ هادو غنخوي عليهم شوية ما بارد باش ما تكونش لا بحال داك الماء باش كدوشو شوية سخون عليه شوية، يكون كيقرب يحرقك بحال الا بغيتي توشو وكثير ليه الماء السخون بحال هكا، ما يكونش طايب، ما يكونش طايب باش سميتو حتى هو كيخص الحنة. ها هو البنات شتي من بعد ما صفيتو صافي هادو يتلاحوا. ها هو شتي كيكون خاطر. دابا بسم الله الرحمن الرحيم، اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. كنخوي الحنة لا في العجينة لا في الحنة، اي حاجة بغينا نديروها كنبقاو نشهدو، كنقولوا حنايا زعما هذا هو الذبيحة، بحال الا زعما كتحللي الحاجة ولا ما عرفت. المهم حنا لقينا مواتنا كيديروا هكا. بسم الله. حنا الحنة راه كنعطوها شي مرة كبيرة، اماك لا قرب ليك اللي كيبغيك، حيت هي كتعجن. الا عجنها لك شي واحد اللي كيبغيك خصوصا امك سبحان الله. انا بعدا الحنة اللي عجنتها ليا امي واختي كتكون كحلة، واللي عجنتها لراسي، حيت ملي كتعشقي الحاجة وكتخدميها كتعجنيها بنيت، المهم بحال الا ما عرفت الروح ديالك بسم الله. كتعجن. نعم. نتوما هذه دابا حيت انا غندير السيور ماشي النقش. النقش راه غتجروها على حسب النقش، وبالنسبة اللي غديرها في النقش تغربلها في جوج ليفات، جوج خطرات، باش داك التخمة يدوز ليها في البرا، يحبس ليها البرا. نتوما راه جريتها شوية، ماشي جريتها غير غلط، حيت زربانه مع الدراري وداكشي المدرسة. شي ما دخل شدي غير البانيو، شدي البانيو. هانتوما البنات شتي صافي كديروها هكا وتخمروها. دائما حاولوا الحنة تعجن بساعتين قبل ساعة ونص باش تخمر. الله يعاونكم. حتى نصيفط لكم التصويره ديال السيدة اللي غنحني ليها ان شاء الله، تشوفوا الحنة كي خرجت.